ليش ضربت الاشارة؟ والله فزيت، عبالي الرئيس اجى. اخوان، اني مواطن صالح وهذه كل اوراقي الثبوتيه. هاي دفتر الخدمة العسكرية، وهاي بطاقة السكن، وهاي الاحوال المدنية، وهاي التموينيه، الكل شيء ما محصلين من عندها. دفتر الخدمة العسكرية ما بي ورقة فارغة. انا كنت مراسل بالجيش وقضيتها من قردمد السربيل زهاب للشوش للطيب للشيب النهر جاسم المجنون. اخوان، صدقوني، اني اريد احكي لكم ولازم تعرفون موضوعي شنو. اني وين جاي؟ للبيت. وين رايح؟ للشغل. اوراقك بالعجل. تفضل، دفتر الخدمة العسكرية، أحوال المدنية، بطاقة السكن، التموينية. تفضل. أشكرك أبو إسماعيل. شنو ابو اسماعيل؟ لك بابا، انت شقد قديم؟ ابو اسماعيل من زمن الملك. ايش فايتنا لو باقين على زمن الملك؟ ابوي الله يرحمه ويرحم والديك كان يحكي لنا على زمن الملك، ويقول من كنا صغار بالمدرسة كانوا يعلمونا اناشيد ملوكيه: مليكنا مليكنا نفديك بالارواح، عش غالما عش سالما بوجهك الوضاح، سر دائما يا فيصل وطريقك النجاح. وجاء الملك جاء الملك، قوموا قيام قوموا قيام، اخذوا سلام اخذوا سلام، الى الامام الى الامام. عش هكذا في علو أيها العلم، وإننا بك بعد الله نعتصم. وإحنا صغار دورية علمونا العسكرية، ودونا للصرايا، أمي تهلهل ورايا، صفونا أربع صفوف، الأول والثاني مصفوف. تعال يا فيصل وشوف محلاها العسكرية، محلاها العسكرية. بعدين صارت الجمهورية وتخربطت الوشيعة، وصارت أغانينا كلها حنا للسيف حنا، حنا للضيف حنا، والعشا خباز. بعدين صار الاحتلال والفاس وقع بالراس والوطن ضاع، واحنا نبكي على الوطن والنود. موطني موطني، الجلال والكمال والسناء والصفاء في رباع. كافي كافي، انت صدق جربزه، يبين عليك تشجع الملوكيه. تفضل اطلع. لا، اشجع الزوراء، اللي يحكي الصدق طاقيته مزروفه. الله اكبر الله اكبر، قطعوا بغداد بالكتل الكونكريتيه وبالاسمنت. يا منطقة اللي اريد ادخل لها 5 ساعات ما اقدر ادخل. اوقف، وين رايح؟ منين جاي؟ جيب هويتك، شهادة جنسية، عدم المحكومية، الدوبة شنو؟ منين مشتريها؟ المن تعرف بالمنطقة بذيك المحلة. فدوى عينك ابو ورده، فدوى عينك، اي مو هذا الحكي يوديك للسجن واحنا ما عندنا غيرك. خلي يسجنوني ويخلصوني من هاي الدنيا، من عاب هالعيشة التعبانة. أنا رايح. وين رايح؟ ساحة الفردوس. كلا كلا للصمات. كلا كلا للكتل الكونكريتية، كلا كلا لقطع الشوارع، كلا كلا للصبات، كلا كلا للكتل الكونكريتية، كلا كلا للصبات. نعم نعم للشرطة، كلا كلا للصبات. نعم نعم للشرطة، نعم نعم للشرطة، كلا كلا للصبات، كلا كلا لقطع الشوارع، كلا كلا للكتل الكونكريتية، كلا كلا لقطع الشوارع، كلا كلا للصبات، كلا كلا للكتل الكونكريتية. نحن قناة الراصد الفضائية، ممكن تعبرنا عن هذه المظاهرة؟ اي نعم حاضر. تفضل إن شاء الله. تفضل تقدر تحكي. بالجو؟ نعم نحن بالجو. تصور مو؟ نعم دا صور. الحقيقة أنا مواطن صالح، أنا مواطن بهذا البلد أصيل، أريد أتكلم بكل صراحة. الواقع أني خليك ويانا أستاذ. نعم. إيه راحوا. أعزائي المشاهدين، خل أكمل. مواطن ما منتمي إلى أي حزب، وأريد أقول رأيي بصراحة. يلا وين راح نخلي الغداء؟ قبل نخليه بالقاع. اشتغلت نشوفون شيء حتى لو جريده ناكل عليها. بسيطة يا وليد الحلب، هذاك قاعد يصور بالتلفزيون بدا قطعة كان يهتم بيها، هسه اجيبها ونتغدى عليها. خطيه اخاف يريدها. يا معود من يسمعه، هسه اجيبها واجي. مالتي يا معود من يسمعك، صار هواي بهاي الشغله، هواي شفته من عندك من امثالك. يا معود نروح صار 5 سنين هنايا، يعيطون ويهتفون ويصيحون، تالي ما تالي يشققن نلمهن ونذبهن بالزبل. أخي هاي وقتها بدي اخليه يعبر عن رأيه، ننطي اللافتة مالته يعني. ويا نتغدى عليها ونجيبها، شنو هي؟ أريد أهتف، ما خلاني أهتف، وأنا أريد أعبر عن رأيي، أنا مواطن أريد أهتف، أخذها من عند الزبال. استمر أخي. قل لي هذا الحكي اللي صار بيني وبين الزبال خوب ما سجلته؟ لا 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 تخاف امسحه. يعني سجلته؟ لا تخاف امسحه. يا ارجوك امسحه، لانه ترى كلش عيب. يعني الناس شو تقول علينا؟ يعني هسه الفضائيات كلية من تسمع شو يقولون؟ يعني مو كافي حكوا علينا، قالوا علينا حواسم وقالوا علينا حراميه، هالمره افكارنا يقولون الزبال اخذها وياكل عليها، بعدين يكنسها ويذبها بتلكه الزبل. مو عيب والله انفضحنا. احنا ترى عندنا ناس يعني طيبين، وعندنا ناس يعني مثقفين وعندهم ذوق، مو تمام؟ بس انا رديت ان اعبر عن رايي لانه اني واقع بهاي المشاكل، انا مواطن صالح. فاني مثلا من اطلع بالدوبه مالتي واروح للشغل يعني 3 ساعات ما اوصل، 4 ساعات، واحيانا ارجع للبيت وانا ما واصل الشغل، لانه الغراض السكول سبانه والغراض والدايس بذاك البيت اللي اني اشتغل به، لما اني ما اوصل لهناك بعد ما اقدر اشتغل شغله ثانيه لانه الطريق انقطع. فاني يعني اقول كلا كلا للصبات، هاي الصبات تعيقنا. الطالب اللي يريد يروح للكليه، اللي يريد يروح للمدرسه، شلون؟ يعني اني مره المحروسه ورده ما قدرت اوصلها للمدرسه، رجعت لانه قاطعين الطرق وسادين الشوارع. هذا اللي انا اقوله. فاني الان اقول كلا كلا للصبات، كلا كلا لقطع الشوارع، كلا كلا للكتل الكونكريتيه. واني اسلم على اهلي واسلم على اولاد خالتي بمحله الانباريين وام النومي والبحيه. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T. ماما اوفي سبرين، ماما سبرين. A B C D E F G H I J K L M N O P. هاي اللفه ما تشخليتها هنا، زين؟ مو ما تاكليها. يلا تعالي لبسي. Y Z A B C D E F G H I J. ابوك تاخر وراح وقت المدرسه. أني وردة بيضة شكلي جميل، ما أحلى جمالي لما الأميل. أني وردة بيضة شكلي جميل، ما أحلى جمالي لما الأميل. A B C D E F G H I J K L M. هاي انت همين والله. ثولتوني انت وبنتك. HIJKLMN. أنا ملك الغابة، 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 أنا ملك الغابة. شوكت الله يخلص من هاي الحيوانات؟ ها؟ يعني شلون؟ اقضي عمر وياهن؟ ولك مصرنا مضحكة اللي يسوى واللي ما يسوى. لا عندنا ليل لا عندنا نهار، واهل المنطقة صايح حداد، ولك حتى قاعدة ما عندنا. يوم ذولا احبهم، دا اقول لك احبهم. من حبتك حبايه، ولك ريحه البيت كأنها بلاليع طاقة وواصله سابع جار. يوم انا تعود الشباب دي الشباب كل حلوين، مو عبالك سايبين تنوح. يوم هذولا كل زوج اثنين، باكر من الصبح اروح سوق الغزل واشتري شوادي لثي وفعل، حتى البس عباتي واهج من البيت وبعد ما تشوفوا شيء. يوم وجهش عليه اشون دا ربيهن ودالاريهن اعطيهن مي وجيت وما تقوليش عليها بوجهك. ولك يومية قاعد من الصبح ومقابل لي هاي الحيوانات. تمشي امشي اغسل وجهك، مو هسه ابو ورده على جيه حتى تروح وياه للشغل. فوقها يريدني ازوجه. لك تقول لي شلون يعني؟ اريد اجيبها لي بنيه سميرة حتى تجي لي هنا وتشوفك، بكت تعجبها. اذا انت بين الصخور ما تقول ايش راح تشوف منك. يوم هاي سميرة ممرضة تضرب بس أوبر. يعني تتزوجها حتى تضربك أوبر؟ يوم خطية أبوها ما يشوف. دي خطية من ورا الحرب صار أعمى، شو تسوي؟ ولو ما بته كان وين يروح؟ يما هاي سميرة مرة واحدة شفتها ما أدري صار بيها تخبط لساني ما أدري وين صار. امشي امشي يا وردة هسه على جاية، لا تصير فطير، امشي. على كيف يا أمي، على كيف. يلا امشي. يلا. يا الله يا فتاح يا رزاق يا مسهل الأرزاق. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T V W X Y Z. عافية. يلا ماما اقعدي عاقلة ولا تلهين بابا عن السياقة، لأن قدامكم شارع وسيارات. قبل هي ما تعرف لو هي أول مرة. حبيبي بوسيها الماما. ماما أريد باصة طويلة. لا طويلة ولا قصيرة. زين وأنت همين دير بالك مو تخليها تغني بالشارع وتلهيك عن السياقة. مو بيدي، هاي الأغنية الصباحية وياخذني الواهس وياها. يلا عيني يلا. محفوظين بالله إن شاء الله. سوي bye bye الماما. bye bye. bye bye. يمينك انظر، الحرس حاضر للتفتيش سيدي. بلا فطارة لك، أوصل وردة للمدرسة وارجع لك. علو. ها لا تقولها، قول نعم. نعم. نعم الله عليك. كافي تردين تخبليه، هو بلاش طقه ونص. اسمع، اوصلها للمدرسة والقيك واقف بالاستعداد بهذا المكان وتروح منا منا، فهمت؟ تشلع قلبي. المدرسة جاهله بها. عيني يا ابو ورده، ابو ورده صباح الخير. صباح النور ام سامر. عيني يا ابو ورده يخلي لك ورده، عندي خلاط السن ينضح واشتريت واحد جديد واريدك تيجي الشدة. من ارجع من الشغل ابطن عيوني. الله يسلم لي نظر عينك ويحفظ لي جقر قلبك ورده، وان شاء الله ما تشوف لا حاكم ولا حكيم. ويخليك، بعد عندك شيء؟ عندي بور التانكي ماكول والماي دا يسح على السطح ودا ينزل علينا. بعيني اشوفه بدربي. وبور الدوش عندي سامر من دا يسبح تمرجح بيه وانشلع. كلها بسيطة، اودعناكم سامر. انا ابو ورده في دقيقة، رحمه لوالديك. شو تريد؟ الله يساعدك ابو ورده. هلا. انا ابو ورده، حفظك الله، الورده عندي تانك الماء فوق السطح مزروف ويخرب، لك تسوي شارك. تبدله، وهذا من زمن المرحوم ابوك، صار له 20 سنه. يا ابو ورده، دبر العيشة لو بدل تانك الماي. لعد الزقه بجير. بجير او ما الزق ظهري يا ابو ورده، وبعدين الزق تانك الماي. زين، اخلص شغلي وامر لك. لا تنساني في الله يخليك. يا معود، ما تجفتت وبعد حميتنا. مو زين الدخان يقتل الباق. ايه. عمو، الله يخليك، شلون نجي للموصل؟ زين، وشغل مظلوم قابل يعوفه؟ زين، ناسه ومعاميله. عمو، هي مناطق العراق كلها مخبوصة. لا عمو لا، وردة راحت للمدرسة ويا أبوها. صار، من تجي أخليها تخابرك. عمو، الله يخليك، بعد لا تحكي ويا وردة مصلاوي. اي، مو حتى بالبيت قامت تحكي ويانا مصلاوي، تغني مصلاوي. صار عمو صار. عيون جدي يوسف، ولج قلب جدي يوسف، تعال اعطيني بوسه، اعطيني بوسه بنيتي، الله يخليك. صباح الخير ايها المثقف والاديب. انت ما تبطل من سوالفك ابو ورده؟ فدوى اروح لك، اي مثقف اي اديب؟ انت تدري اليوم انا راح ابيع اعز كتب عندي، ولو اني كل كتبي عزيزه علي. الله يساعدك، اذا خلصت مكتبتك ايش راح تسوي يا ابو مريم؟ وين هذيك المكتبة الكبيرة؟ خلصت وراحت، انباعت كلها وما بقى منها اي شيء. ادري، اذا يوميا شايل لك حضن كتب طبعا تخلص. خلصت، خلصت مثل ما خلص عمري ابو ورده. ابو ورده، رحمه لوالديك لا تهيج جروحي، لان ما اريد اضوجكم من الصباحيات. حرامات، انت كنز استاذ يوسف. ماكو شيء اسمه حرامات ابو ورده. لعد الله يقبل اخذ هاي الكتب العزيزة وابيعها؟ كتب المتنبي واليعقوبي وابو العلاء المعري، هذول القمم اللي هبت عليهم عواصف الجهل والبحث عن البيوعه. ابو ورده، روحوا الله وياكم. نوصلك المكان استاذ يوسف؟ مشكور ابو ورده وبارك الله بيك. انا راح اركب باص الباب المعظم ومنك اروح الشارع المتنبي. جدو يوسف، أنا مقهورة عليك. ولش بنتي، انت مو حمل القهر، لا تنقهرين. ولش فدوى اروح، اعطيني بوسه، الله يخليك. يلا مع السلامة. الف سلامه يا محروسين، مع السلامة. السلامة ورده، سلامه حبيبي، سلامة. احلم واحلم واحلم واحلم. وبالي أجمل صورة. احلم طاير كالعصفور. وادي بنت العصفورة. نرسم فرحة بوجه الناس. شاركوا بأجمل إحساس. نخلي وطننا زهور وياس. إحنا هواء وإحنا نورة. احلم نبني هاي الدار. محفوفة بيد وأزهار. وننعم بصغار وكبار. إحنا بنت العصفورة. اخوي اللي مضرب بنص الشارع، ابوك على عشان نطلع. والله خجلني خجلني، بعد ما اغني، غير يروح يطلع لنا مشجع اخر. تفضل اخي، ترجل. نعم؟ ترجل، شنو ما خادم عسكرية؟ أنا ما خادم عسكرية؟ عمري كله قضيته بالعسكرية، بديتها من قردمن، سربيل ذهب، للشيب. كافي كافي، راح تقرا لي الكنية مالتك؟ انزل انزل، اوقف هناك للتفتيش. سز. هاي علينا. عالكلب. يلا اصعد دراجتك وتفضل روح. هذا الكلب مالكم بدال ما تطوه خبز انطوه تربيه. تفضلي ورده مظلوم، اقرأي النشيد. صفقوا لها. ألا طيري ألا طيري وغني يا عصافيري، لديك الماء والحب، لديك الحق والعشب، وطيري يا عصافيري وعودي رفرفي عندي، من الخوف من الصيد، فأني لست صيادا عدوا للعصافير. عافية شاطرة وردة، صفقوا لها. شبيك لبيك علوا بين يديك. الله يطيح حظك وحظ الخلفك. لك بعد لا تختل وتسويها، لك مو زين، لك يصير بيها جلطة. لا تسويها بعد، مو كافي هاي الطاق والطيق. يعني خفت ابو ورده خفت. بس انا فطاره. اصعد اصعد اصعد. بعد ما اسويها، بعد ما افز. وداك. بعد ما افز. بس اطلع سعد اطلع. تعال يا ولد، هو قلبك يا ولد، هو جسمك يا ولد، احجز نصبتك هكذا. وين الذواقة توب؟ وينهم؟ يلا يلا احنا على وقتك صار لي ساعة. انت علم الرايد يا مطرب ويا اغنية. هاي الناس 10 ما اخر اغنية لها. على كيف بس شوي انا مخبوص على كيف. اخذني رحمه لوالدي قبلك بالنهار بالشميس. انت ايش رايد؟ مو قلت لك نانسي؟ هم نانسي دقيقة، هم نانسي. هاك هذه اخر نسخة. اللي هاي نسخة انا قبل كل جاي هنا. انا قبل اروح على ابويا كل ما اقول لك لا تقول لي دقيقة. على كيفكم يابا على كيفكم، انا من الصبح ليش بايع 200 نسخة، ما تقولوا لي وين كنتوا؟ منو جاء قبل منكم؟ انا جاي هنا والشمس قتلني صار لي وايد واقف هنا. انا قبله بالسبعة انا مشتول هنا، كل ما اقول لك نانسي تقول لي دقيقة دقيقة. انت ليش جاي صايح؟ انت ما انا مشتري منك؟ شنو مشتري منك؟ قرص الي هذا انا قبل ما مشتري منك انا. لا شو انا قبلك هذا قرص الي ما اعطيك اياه. ليش انا مشتري منك؟ انتم سحبتوا المتنبي، انتم الفارابي والانصار، وانتم وسختوا الثقافة. الله لا يعطيكم، الله لا يعطيكم، ثم الله لا يوفقكم ان شاء الله. جهله اميين وسختوا الثقافة، وسختوا الثقافة. ليش ليش؟ صوتك استاذ يوسف عيني صوتك، مو قلت لك ماكو صلح بين السوقين، اني سوق الفايحين وانت سوق المنقرضين. شكرا عيوني عوافي. استاذ يوسف اليوم انا راح اعوضك وراح اشتري منك هذا الكتاب المشقق حتى ما اريد اعرفه. لهذا هذا كتاب الفارابي انا اعرفه، انت ما تقرا تقول لي شو تسوي بيه؟ يا هو مالتك انت هنا مو تبيع وبس. ابني صح ابيع، بس هدفي اكبر، هدفي ان تكون المعرفة للجميع. وانا اتمنى من كل قلبي تعرف شكو بهذا الكتاب من اسرار. على كل ماني شغل باسراره. هاي الباقله لوز الباقله، تعال يا ولد، هاي الباقله قوي جسمك يا ولد، هاي الباقله تعال يا ولد. ايش سويت؟ ايش سويت؟ ولك هذا كتاب الفارابي، ولك انت شكون فارابي انت؟ انت شكون فارابي انت؟ واشتريته من عندك. صباح الخير. صباح النور. اكيد ما عرفتيني. ولا زغرا بيك. العفو، من حضرتك؟ اني طارق بن حجي سليم صاحب هاي الاملاك كلها. ها، اهلا وسهلا، الله يرحمه لوالدك. الوالد توفى واني هسه بمكانه. والمطلوب شنو هسه؟ احنا قررنا نصفي الاملاك، قسم الفلشه وقسم نبيع. ما بينت لي انت ايش رايد هسه؟ تخلون على بالكم تفرغون البيت، لان احنا نريد نفرغ هذه الاملاك حتى نفتهم شو نسوي بيها. والله هاي امور مال رياجيل، يجي ابو ورده وتفاهم وياه. اقول ليش انت شو تصيري من ابو ورده؟ قبل شوية كنت تسالني كانه انت تعرفني، اشو هسه ما تعرفني؟ اكيد اخته، لان بعدك كلش صغير. لا زوجته. يعني قلت شكلك مو شكل وحده زوجة واحد ابو بوريات. ليش الله من يخلق البشر يوزع شكولاتهم على المهن؟ ها شنو؟ خو ما زعلتي؟ لا عيني لا، يجي ابو ورده وانا فهمه. طفيها ابو حذيفة وانت طفيها خنقتنا. طفيها شلون يباوع؟ ليش تضرب الاشارة جنابك الكثيف؟ ليش هي الاشارة الضوئية وينها حتى اني اضربها؟ مو الاشارة الضوئية، هاي الاشارة مالتي. هاي عبالي الاشارة الضوئية، هاي الاشارة الضوئية نسيناها ويا الكهرباء. يا كهرباء يا الاشارة، اسمع انت لازم تنحجز انت والدوبه مالتك، فهمت؟ عمي الشرطي احسب علي، هو بباله حسبه وما شاف اشارة المرور. وشنو يابا، احنا نشتغل بالحسبيات واحسبها علي وغلطه مو بديه، تبجبجي وتبجبجي برد مرة. اسمع، هاي الدراجة مالتك؟ من قالوا بلا، لا فارقتها ولا فارقتني. ليش اقول هي سدت عليكم المنافذ؟ ليش انت ما تدري بعربانتك هاي ايش سوت بالشارع؟ يا ساتر، طلع من عندها شيء واني ما ادري؟ القوطيه مالتك استاذ خربطت الخطة المرورية الموضوع للسير. خطه مروريه؟ شو اني ما شايف بالشارع اكو خطه مروريه. هاي الهرجة مالت السيارات ومواكب المسؤولين والحمايات، وكل مسؤول وراه 10 سيارات، والحمايات مادين ايديهم من الشبابيك وتغم بالعالم، اطبق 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 اطبق، وتقول لي اكو خطه مروريه. الخطة المرورية يا اخويا قادرين على هذا الانسان البسيط الفقير اللي يطلع من الصبح لليل يشتغل بسيارته حتى يجيب لقمة حلال الجهالة، واذا ما لابس الحزام يشتعل امه وابوه. اطبق 30,000 دينار. تدبجون على ظهر المواطن ليش؟ احلفك بعمرك وبعينك وبروحك اكو خطه مروريه؟ هسه ما تقول لي شو اسوي لك؟ روح يابا روح، امشي روح. امشي استحلفني بروحك، امشي. جمعة، يا جمعة، وين صار؟ خال الباب مفتوحة وطالع. هذا شو فطس؟ جمعة، شلون شو تسوي؟ شو نسوي؟ شلون؟ اقول لك هذول دخلوا بالبيت هسه شو نسوي معوض؟ شو نسوي؟ تعال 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 معوض، تعال. هذا بس سامعنا كان طلع. اسمع علو. نعم سادي. جمعه يقول التانكي مات السطح دا يذب مي ومفيض السطح كله صوجك، ايدك رخيه، اقول لك الزم مرت له افقسها لعيونك. انت تدخل بالتانكي وكربه كربه زينة، فهمت؟ بعدين نخلص شغلنا نروح البيت ابو جبار. يلا سادي نصعد نسطيح، صعدت للسطح تشمس الحلو. تمشي تمشي كم لا تتبرقص من نروح للشغل. لا تضرب لا تضربني، انا استحي واحد يضربني. انت تتبرقص ما تستحي مو؟ هذا مخك اريد ينفك ينفك. ايش؟ خلي مخك ينفك. زين الوقت بس كل زبالة. بس صعب بالسطح. شوف التانكي، انا اشوف جمعه واجيك، امشي يلا. ليش ما اصعد؟ هو صح. جمعه. صعدت للسطح تشمس الحلو. تا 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 تا. اخ يا جمعه، اخ يا جمعه. لا على والديك، عبالي كلب. هذا شبيه ابو ديركو فد لا مطيح غرض. بعد ليش ما راح بالدوبه مالته؟ فد لا عطلانه. يابا يابا شو سطح كبره؟ وين سطح لا تغيروني؟ بس هذا ابو ورده وين صار؟ ما اعرف. اروح افتح الماي للتانكي. حتى يصعد ابو ورده بعينه يشوف مين ينضح. هاي التانكي والله ذبحوني. بس انا صراحة شراد له، ما تقول لي شراد له؟ ما ادري شو ما ادري. يا حرامي يما يما حرامي يما يما حرامي ابو ورده جمعه يا ناس يا عالم، حرامي لا بالتاكي بالتاكي حرامي. يا ابو الحظ شوف شلون نسيت الشكر والشاي. ولك وين فكرك يا جمعه؟ اوه اروح ردود للدكان. الله شنو الطابة هاي؟ لك ابو الغيرة معود، لك فدوه الماي وصل للخشمه، فدوه معود. هاي نوبتك، لا تحاول، روح اسال عني، شوف اسال عن علو وش يقدر يسوي علو، ومنو علو، وش راح يسوي علو. لك بس شوي افتح القبق حتى اتنفس وامدح لك فدوه لحيلك فدوه. ما اتحرك منا الا يجاب ورده وجمعه وسلموك للشرطة كلبه كان. لك انت شو تسوي بالشرطة؟ انا شو تريد انطيك من ورقة وانت صعد فدوه لحيلك يا معود فدوه. شوف اقول لك بعد ما وصلني الفساد الاداري حتى اقوم ارتشي. زين انت ايش قد تطلع بشغل البوريات؟ وش قد يوميتك؟ نعمه 5000. لك يا 3000 مو تلفت اعصابي، صدقني انا انطيك من ورقة فصعد. يلا شو تقول فدوه؟ مستحيل. اشبع مي. لك داد ابو شباب فدوه نذر طولك. التوبة بعد ما اسويها، وهاي عضت ايدي. اخ يابا وعيونك بعد ما اسويها، بس طلع من هالحمود يا معود. اخ يابا انقطع نفسي. لك اغبر ايش عندك قاعد فوق التاكي وانا اركض ورا الحرامي؟ ابو ورده خو صيده جو بتاكي حرامي. لك يا حرامي حرامي جو خليته وانا الغبق مال التانكي. لك هذا يبين تكل ذاك الحرامي. لك مو تقوم، ابقى هنا لا تخليه يفلت. ابد ابلغ الشرطة واجي. روح وياها وبارك روح. عليك. ما اتزوج، لك انت وين ماخذنا للشرطة؟ يا هو انت تعال. الله يخليك. ما الله اليوم. الله يخليك. ادخل جوا، ادخل جوا. اشمر اشمر، ادخل ادخل. دوبك تلقى دا تشوف ذاك البيت، هذا البيت الابيض ابو المرمر الابيض، هناك هناك. الله يخليك بالعجل بالعجل. اساعدك اخوي؟ هلا اخوي هلا. اقول تحب اساعدك بشيء؟ لا اخوي اشكرك، شوية اختنقت. سهلة سهلة. يا اهل الرحاب، قرجة الحقوني، انا حنا وتعالوا شوفوني. على كيفك، نزل كيس الاسمنت. انتبه، خاف شايل سلاح. انسحب. دير بالك، ترى احنا مطوقين المكان، اي حركة منك تسوي التانكي من خلف. يا اهل الرحاب، وايد وايد حبابي، البيت تحت منكم. سيدي دير بالك لا تصوت. ما عليك، لا تدير بال، انا اعرف وين اصوب. تطلع لو لا؟ طلع راسك وارفع ايدك لي فوق. انا راسي وهذا ايدي. وشوفوا عمي انا استاذ ابو ورده، عمي عمي مو انا، عمي والله مو انا، عمي عمي مو انا، عمي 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 يا عمي عمي مو انا، عمي عمي والله مو انا، عمي والله مو انا، والله مو انا، عمي والله مو انا، انا مو انا حرامي، مو انا، مو انا حرامي، انا استاذ يا ابو ورده، يا معودين استاذ يا ابو ورده، انا جاي دا اصلح التانك. الله يخليك عمي، الله يخليك عمي، والله مو انا حرامي، مو انا حرامي يا ابو ورده، يا معودين مو انا حرامي، مو انا عمي، عمي انا لك مو انا عمي، دا اقول لك، دا اقول لك عمي، هذا علو، مو هذا مو هذا مو هذا مو هذا الحرامي، مو هذا عمي عمي، لا مو هذا، مو هذا الحرامي، هذا صانعي علاو. خير ابو ورده. هاي وين كنت يا جمعه؟ اكو واحد يترك الباب مفتوح هالقد ويروح ما ادري وين يروح؟ رحت للسوق وصدق انسى الشكر والشاي وعلى لحيتي رديت ردود. ايه صاير شي يا ابو ورده؟ مو الدنيا انقلبت والتباكو. ايه ما تقول لي صاير يا ابو ورده. حرامية كانوا بالبيت. انا اخوك. وبعدين؟ واحد كان جوا الدرج بيده غراض بايقها، واحد على السطح حبسه علو بتانكي المي. انا اخوك عافية علو. وبعدين؟ الظاهر الحرامي انهزم من علو، الحرامي لزم علو خلاه بالتانكي، جو الشرطة لزموا علو. انا اخوك طاح حظك علو. وانت وين كنت؟ طرت ورا الحرامي. انا اخوك ولزمته؟ انا اخوك لا.